اي هذا الديج وماكو غير هذا الحل. اطيح بالديج، اشمره بالسطح وبلكت انها طالعه، وخليني اشوف صاحبتي. مو تشني، ابغى بسطحهم، راح اشمره بلكت انها طالعه. اي خليني اشمره. اي هذا الديك الجيران طافر علينا، واحنا صارنا هواي ما ماكلين لحم. بابا جيل ولا مرة يجيب لنا لحم. انا اروح افاجئه وخليه يذبح لنا الديك وناكله. فاجئه مسويها يا عمو نصر. علي افتح بسرعة. هلا عمو، تفضلي. عمو انا جيتك، يقول بابا اليوم مسوي لك مفاجئة، اليوم ذابحين الديك، وقال عزمي عمو نصرت، وانا جيتك ويلا تعال بسرعة مو تتاخر. شلون؟ عزيمة؟ يعني الديش مالتي؟ ادري هذا فقر وما يذبح. حلو. لو ودلا.